مرحبا حبايبي، اهلا بكم في كلانبي. ان شاء الله تعجبكم فيديوهاتنا حلوة. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس يعجبكم كل جديد. يا جماعة انا عن جد عن جد يعني انا كتير كتير يعني في تراكم كتير، يعني انه تفاعل طاول طاول وانا ما بنزل فيديوهات اصلا. يا جماعة انا راح اقولكم ليش عم بقطع باليوتيوب كل هالمدة، يعني مع انه انا يعني عم اقطع مقطع ولا انا يعني كل ما راح اقطع اكتر. طيب انا راح اقولكم ليش يا جماعة. يعني انا اكيد هلا اكيد الكل هلا عنده دراسة، بس انا الدراسة عندي زيادة، يعني الدراسة انه انا عندي شهادة هالسنة. يعني اكيد الكل بسوريا بيعرف انه التاسع شهادة وهيك، يعني اكيد انه يعني كل بتدرس الكتاب كله بالفحص النهائي، والفحص بيكون وزاري، وبتستنى مجموعك وبتقعد بتفكر بنتائجك ومجموعك وبتقعد يعني عن جد يعني شي يعني ما بعرف ما بعرف، بس انه والله يا جماعة والله ما عم بقدر. يعني انا يا جماعة، طيب انا بالنسبة لي انا والله يعني عن جد كنت تمنيت اني انزل فيديوهات، والله صار عن جد تراكم وتفاعل طاول صفت. بس يا جماعة والله مش كدراسة اهم يا جماعة، اكيد يعني دراسة اهم اكيد. يعني انا عارف 24 ساعة على الببجي بالاخير بندم اقول يا ريتني درست ويا ريتني ما بعرف شو يا جماعة. لا واحد خلص يحط هدف ويجيب ان شاء الله مجموع كويس. والله يا جماعة عن جد ان شاء الله ان شاء الله عن جد يعني بدي يعني خلص عوض عن جد، يعني ابشروا تعوض. يعني بدي يجي هيك شي نهار عن جد، الله بس اخلص يعني عن جد هالسنة الشهادة ده يعني عن جد ابدع باليوتيوب يا جماعة. والله انا بدي احاول اني انزل فيديوهات، بدي احاول يعني مو اني طاول طاول ما انزل، بدي احاول انزل بس فيديوهات شورت قصير، يعني بدي احاول قدر الامكان يعني انزل. يعني اذا ما كان عندي شي بنزل فيديو، اما اذا كان عندي شي انسو خلص. بس ان شاء الله الله بعد ما اخلص هالسنة، خلص من التاسع بسوريا واخذ الشهادة النجاح، بوم باب خالص بلشنا. يعني انا صار لي شاد معكم انا بسنتين من اليوتيوب عندي 252 مشترك، متخيلين هالشي؟ يعني انا لازم يكون عندي 1000 مشترك وفوق ال1000 كمان يا جماعة، لو اني عم بنزل انا كتير فيديوهات. بس انا ما بنزل فيديو يعني بشوف يعني 208 مش فيديو اقسم بالله. يعني هدول 208 هدول من هذيك السنة، هدول كنت انزل كل يوم، متخيلين؟ كل يوم يعني كل يوم كل يوم. فخلص يا جماعة والله بدي اسوي مثل قبل واكتر بكتير يا جماعة كتير. فاشوفكم فيديو جاي وان شاء الله انتظروني هيك انزل هيك فيديو. بابا جزء يعني انزل يا PES يا ببجي، فانتظرونا. السلام عليكم.